السلام عليكم، شراكم؟ لاباس؟ الحمد لله. اليوم شغال ندير معكم بيتزا carrée قيس 80 سنتيمتر، حجم عائلي، وذراري راح يحبوها بزاف، بنينه بزاف و même الكبار فاني كيحبوها. نبداو ان شاء الله على بركة الله. كما راكم تشوفوا هنايا عندي كيله دقيق مع كيله دقيق رطب مع كيله فرينه، مغرف كبيرة تاع خمارة تاع خبز parce que انا كان عندي البرد بزاف ولحظه، وزيت الزيتون وبسي. ومن بعد هنا ضيفي الملح، انا كنت نسيته، وبسي تحت يدي. ومن بعد تحكمي الماء بارد، ديري غير بشوية وتدلكي وتشوفي تحت يدك. كما انا هنا لحت لها الماء شوية parce que كما نعرفوا الدقيق يشرب معنا الماء، يعني même كي تخليها تريح راح تعاودي تولي ليها تلقايها حاكمه روحها parce que الدقيق راه يشرب الماء، كوثاني كان دقيق شباب. ومن بعد تخليها تلاصق في يدك وتخليها تريح واحد نص ساعه. ومن بعد نديرو la sauce tomate، نديرو ثوم، انا الثوم رحيته مع الزيت، درت الزيت والثوم ورحيت بالمره. ومن بعد خليته كي سخون شويه، ما خليتوش يتقلى بزاف باش ما يمراليش. هنا حكمت ربع حبات طوماطيش كبار، كيف حكيتهم مليح، قشرتهم ورحيتهم direct في ال batteur. ومن بعد درت الملح والعكري، هذا ما كان. ما درتش les épices parce que راح ياكلوا منها ولادي الصغار، وما درتش طوماطيش تاع الحب. هذه la sauce tomate تجيك بزاف هايلة، وما درتلهاش البصل. كي تنحي البصل تولي لك بنه تاع sauce tomate بنينه، كي ديرها بصل تولي مرة. ومن بعد تحكمي السنيوه تاعك. هنا كي خليتها ريحت واحد الساعه، كنت خرجت وقضيت صوالحي وكلش، خليتها ساعه. شوفي هنا كيفاه العجينة تتحكمي فيها كيما تحبي، malgré راهي كبيرة بزاف غير ماهيش باينة. وتكوني درتي السنيوه تاعك، درتي لها الزيت وشوية دقيق باش تجيكم تقرمش من تحت. راني دارت لها الزيت هنايا. ومن بعد تحلي، شوفي كيف ساهله معاك في الحل، تتحكمي فيها كيما تحبي، ما تعاودش ترجع لك. علاش؟ parce que الدقيق رحنا له الماء. ومن بعد رقيها كامل، انا هنا كامل رققتها. نضيفوا la sauce tomate. la sauce tomate تحبيها ثقيله، تحبيها خفيفه، كيما انا نحبها خفيفة شويه، ماشي بزاف بصح نحبها خفيفه. خلاص. هنا quantité كبيرة تاع بيتزا. نتمنى برك ديروا لي اشتراك القناة و j'aime parce que قناتي راهي بزاف ميته. عباكم راني في العام الرابع وانايا باديه فيها، خدمة فيها والو، ما لقيت فيها حتى نتيجة. باك نتمنى تلبوا لي هذا الطلب، وكاش commentaire ولا كتبوا لي، اكيد انتقاد بناء. ومن بعد هنا قسمتها على قداش من حاجة، وكل جهة درت فيها واحدة، درت فيها ال viande hachée، درت له شوية ملح ودرتوني، واحدة درت فيها الكومونبير، واحدة ال thon، ال gruyère والزيتون، والاخرى كملتها بال viande hachée. ومن بعد كيفاش فوقها ال fromage. ال fromage درت شيدار، ماشي الشيدار بنكهه الشيدار، جاية الغطا تاعو، الغلاف تاعو جاي احمر، فرماج هايل بزاف بنين وفانيك ماشي مالح بزاف. ومن بعد كنت نسخن في ال cuisinière، درتها من تحت برك، هذا مكان، وجبتها. شوفوا شحال جات بنينه هايلة. انا هنا شدت اليومين تغدو من داك تهنيت كامل من الفطور. شوفوا كيفاه طايبه من تحت، تقرمش هايلة. اذا حبيتيها رقيقه شوية زيدي رقيها ال maximum. ومن بعد مع التالي ضفت لها شوية زيت الزيتون، وهذه هي. نقول لكم في امان.